tuzağın, hiçbir kahpeliğin bizi fetih yolundan döndüremeyeceğini görecekler. İçimizde bir tane hain kalmasa dışarıdaki 1000 tane soysuzun gücü bizi yıkmaya yetmez. Şehitlerimizin her bir damla kanı bu toprakları حقق أملك هو الراية اهتف الله أسمى غاية حقق أملك هو الراية اهتف الله أسمى غاية انشد هدفك لا تنساح جاهد واتعب بالسلاح بكرة بالجنة ترتاح وبيه انشد هدفك لا تنساح جاهد واتعب بالسلاح بكرة بالجنة ترتاح وبيه لو يوقف ضدك هالكون لا تيأس الله بالعون لو يوقف ضدك هالكون لا تيأس الله بالعون تاريخ ومجد بيتكرر اسأل عنا كسرى وقيصر دعسات بتعرفها خيبر تاريخ ومجد بيتكرر اسأل عنا كسرى وقيصر دعسات بتعرفها خيبر